أورو ريبار كار سيرفيس خدمات صيانة وتصليح لجميع أنواع السيارات. أكثر من 26 نقطة خدمات في كامل تراب الجمهورية. أسعار مناسبة وعروض على كامل العام. أورو ريبار كار سيرفيس، la confiance ça s'entretient. في الكونسي أورو ريبار الجمعة هذه نقدموا لكم توتوريال كومبلي باش تبدلوا الكيت دو ديستريبيوسيون افيك غالي توندور ا ريغلاج اوتوماتيك اي مانويل. ننصحكم باستعمال لي كيت اورو ريبار الاصليين وتتبعوا المراحل بكل دقة. أورو ريبار تقدم لكم مراحل تغيير لي بلاكيت دو فران بعد ما تتأكدوا من اقتناء قطع أورو ريبار الأصلية.
أورو ريبار قطع غيار لجميع أنواع السيارات، جودة وضمان وسوم مناسب. Ola Énergie. Prenons la route ensemble. Visitez dès aujourd'hui votre station Ola Énergie la plus proche. احنا اليوم في الزون بترولير في رادس، تحديدا في لوزين لوبريفيون دو تونيزي، باش نشوفوا كيفية تصنيع الزيوت هذه. الزيت يتكون من ويل دو باز واديتيف. معناتها هذوكم هي على باز سي اون فورمول شيميك يتعملوا في لي سونتر دو ريشيرش اللي هما موجودين في امريكا وفي سنغافور وفي انجلترا وفي فرنسا. احنا نتعاملوا مع لي سونتر دو ريشيرش هذوما باش ناخذوا لي فورمول، ولي فورمول هذوكم نجيو نطبقوهم لهنا على حسب المواصفات اللي موجوده. المواصفات العالميه هي الامريكان بتروليوم انستيتيوت ولا الاسيوا، ولا فما المواصفات نتاع لي كونستركتور اوتوموبيل كيما بي ام دبليو، مرسيدس، فولكس فاجن، مان. لويل دو باز هي لا باز نتاع الزيت اللي يجي من دي رافينري. في تونس ما عندناش رافينري تستعمل الزيت دو باز، دونك لويل دو باز نشريوه سبيسيالمون من اوروبا، يجي باغ باتو ونعملوا لا ريسبسيون البومباج في لي باك اللي ورايا هذوما، والاديتيف زاد كيف كيف. بعد مرحلة التخزين نمشيو للبليندينغ وين تصير عملية التخليط. لي زاديتيف لي زويل دو باز اللي كنت حكيت لكم عليهم هذوكم كلهم بالفورمول اللي موجوده في الاوتومات، هو يجبد ويوزن ويعديهم في لي ميلونجور اللي ورايا باش يتخلطوا بالطبيعه. فما دي تمبيراتور بيان ديفيني، فما لو بروسيس فيه ان سيكل بيان ديفيني، معناتها شنو الكومبوزون قبل الاخر. سي براتيكمون سي دو لا شيمي. الكونترول كاليتي من اولويات اولا انرجي، وتقوم بالتحاليل اللازمه في المخابر الخاصه بها. احنا لهنا في اللابوراتوار نتاع اولا انرجي اللي هو فيه مجهز بالزيكيبمون الكل اللي يلزمنا باش نحلوا الزيوت باش نشوفوا الكاليتي نتاعهم. واللابوراتوار هذايا بشراكه مع اس جي اس هما قاعدين يقوموا لنا بالتحاليل هنا في وسط الوزينه نتاعنا، في اللابوراتوار نتاعنا، بالماتيريال نتاعنا، باش نكونوا احنا محايدين. واس جي اس هذه معروفه عالميا، الناس الكل تعرفها، هي اللي تقوم بالتحاليل نتاع الزيوت في العالم الكل. فما دي نورم دو كاليتي اللي هما في كل بدون ترقى فما لهنا هما المصنعين نتاع الكرهب ولا الماكينات ولا الموتورات ولا اللي هو، فعندهم لي نورم نتاعهم كيما لهنا موجودين. مثلا نلقاو لابيلي ومرسيدس وفولكس فاجن وغونو ولا سيوا، في كل نورم عندها اون باتري دو تيست وراها، وهذاك هو الكونترول كاليتي اللي يتعمل هنا. الزيت لازم يكون موافق على جميع لي تيست اللي لازمهم يتعاملوا في الزيت هذاك، واي نون كونفورميتي تتعمل بالطبيعه اللابوراتوار هو يبلوكي البرودكسيون وتصير التصليح. لازم معناتها في الاخر حتى شيء ما يتعدى اللي فيه حتى نون كونفورميتي. اي حاجه تدخل ولا تخرج تتحلل 100%. باش نكونوا مصداقيين مع شركائنا هذوكم ونكونوا مصداقيين مع الحرفاء نتاعنا، يلزمنا الخطا يكون زيرو. معناتها on n'a pas le choix que d'être à 100% efficace. Ola Énergie. Prenons la route ensemble. Visitez dès aujourd'hui votre station Ola Énergie la plus proche. جاكوار خذت وقتها وراحتها باش تقدم دي اس يو في كانت سبيسياليزي في لي برلين دو لوكس انجليز لي ليموزين، وفي انجلترا كان موجود لو سبيسياليست دي 4x4 لاند روفر. اما توا الديار الكل ولاو عندهم لو اس يو في بي ام دبليو، اودي، مرسيدس، وحتى من لامبورغيني وفيراري دي مارك تري سبورتيف باش تفهموا قد ايه الكاتيجوري هذه محبوبه ومطلوبه. توا حتى من الجاكوار ولات عندها سا جام دو اس يو في لا فامي بيس. نقدم لكم الاف بيس Fully Pace. Sorry, but you can't afford my outfit. Go wish. Go wish. Go wish. Go wish. Go wish.
une ligne très fluide مانيفيك شباب ياسر رغم اللي غلق الأربع سنين تقول مازال كي يخرج بالأضواء هذا من الجواد فاسون اكس اف اي اكس او الكالندر المربع حتى من التالي أضواء جواد ياسر كيما السبورتيف نتاع الماركة الاف تايب ميلونج بارفي نتاع لي جاكوار من الغزرة الأولى نعرفوه اللي تابع الماركة الإنجليزية. الاف بيس ينافس موديلات كيما البي ام دبليو اكس 3 ولا لودي كيو 5 اما اللي عندهم اقل بودجي اما بودجي باهي كمان ويحبوا كهرباء اصغر خرجوا الاي بيس ال 4 x 4 الثاني نتاع جاكوار الموديل اللي باش يركزوا عليه اليوم اجد واحد اللي ينافس لي بي ام دبليو اكس 1 ولا اودي كيو 3. مكتوبة او اما تتنطق اي بالانجليز حتى هي كهرباء انجليزية والاي بيس مخدوم على موديل نعرفوه برشا محبوب في تونس في بلادنا الرانج روفر ايفوك نفس الشاسي طوله 4 متر و39 سنتي وكي نشوفوه نحسوه ملموم عريض كهرباء مسكلي خاصة في الفيرسيون تاعنا اليوم avec des jantes 20 pouces. Blinded by the ones I lost, connecting lines of which we crossed, dropped off the scene at sight, wishing to have one more fight left in me. أنا شخت على السورتي ديشابمون شوفوا محلاهم انتجري في وسط البارشوك واحدة من كل شيرة هذاك علاش الاي بيس يذكرنا في الشكل نتاعو اكثر الاف تايب السبورتيف نتاع جاكوار من القدام فورمة الاضواء دي فو فولات حتى من التالي واكثر من الداخل. دوكوني تقريبا نفس الداخليني مع الاف تايب داير للسياق سبور وني بالمانتيان هذا اللي خارج على البلانش دو بور على عكس الاف بيس اللي يقرب للي برلين اكس اف واكس او عندنا ان اكران كبير تاكتيل 10.5 بوس الكليماتيزاسيون زاده مزيانه برشا باسكو نلقاو لي مولات العاديين اما الداخلاني ديجيتال اونتيرمون نيميريك كيما الكونتور اللي قدام السياق اونتيرمون ديجيتال وفي الفيرسيون هذه اير ديناميك عندنا بالطبيعه الفولون سبور لي باليت او فولون لو بواط اوتوماتيك. في الوسط كيما تقريبا على الكراهب الكل اللي نجربوا فيهم توا عندنا لا ديرنيير كونيكتيفيتي ابل ولا اندرويد اوتو وحتى من الواي فاي في وسط الكراهب. كيما تعرف تخدمهم جاكوار مفخم برشا جلدك في البايس الكل على التابلو دبور على الكراسي زادا ان توا بانوراميك من كاميرا دروكول ما ينقصوا شيء. Alors كيما قلت لكم عندنا نفس الشاسي مع الرانج روفر ايفوك حاجه اخرى جايه من الرانج ومن ليفوك هي البوات دو فيتاس عندنا 9 فيتاسات بوات بيرفورمانت في الكونديت العاديه ريان ا سينالير تري رياكتيف. حتى كان ساعات حابين اكثر رياكتيفيتي خاصه كي نستحقوا اكثر قوه بوغ ان ديباسمون باش ندوبوا كهرباء مثلا.
نجموا زاده كيما الاكثريه نتاع الكراهه نتاع توا اللي عندهم دي بواط روبوتيزي دي بواط اوتوماتيك نختاروا المود دو كوندويت نتاعنا عندنا 3 مود المود ايكونوميك باش نستهلكوا اقل كونفور للراحه ولا سبور بور ان ماكسيموم دو بيرفورمانس اما زايد حاجه على اليوم كي نبدلوا من المود دو كوندويت ليكليراج دامبيونس هو زاده يتغير اخضر للايكونوميك ازرق للكونفور واحمر للسبور بالطبيعه احسن واحد اللي يعجبني. لي بايس مرتاح وبيرفورمون عنده ان ديناميزم هايل في سيارته بفضل خدمه التخان افون واللي موتوريزاسيون زاده اللي يعاونوا برشا. الموتوريزاسيون نتاعنا اليوم هي لو 4 سيلندر 2 لتر اللي عندها 200 زيله مش شويه دونك دي بيرفورمانس هايلين 8 ثواني من السود لليمين. ورغم قوته الاستهلاك متوازن أقل من 7 لترات لل 100 كيلومتر. القوة نتاع موتورنا اليوم ملقينا حتى إشكالية باش نتعداو في البلايص الصعاب الكاردو سول العالية واللونجل داتاك يعاونوا. زيد على هذا اللي بايس ينجم يعدي 100% من القوة نتاعو والكوبل من العجل القدامين للتيلانين ولا للاربع عجالي في نفس الوقت كي نستحقوه. في المود 4x4 الترانسميسيون تولي دونك انتجرال جي كي ان اسمه واوتوماتيكمون وحده يبدل الترانسميسيون ويادابتي روحو على الطريق اللي نحن موجودين قوة الالكترونيك. هذا ينسينا اللي احنا في وسط 4x4 ومش في كرهبة سبور ولا برلين هذاك عليه وقايد باش نشوفوش يعطي اون مود تو تيران. مشكلة واحدة الوحيدة ظهر لي نخافوا عليها الكرهبة هذه نخافوا نهلكوش الكروسة ولا لي جونت نتاعنا. سومو من غير ما تغشوا عليها السوم اللي بايس سوم كرهبتنا اليوم غالي مي سي اون جاكوار une marque très haut de gamme موتور قوي 4 roues موتريس. سوما يبدا ب 284 مليون جارانتي 5 سنين. نكملوا حلقتنا مع سلاح اسكندر، اللقب نتاعو اسكندر نفس لقب دونك نحكي لكم كل شيء. سلاح ولد عمي عندنا الغرام نتاع الكراهب في الدم وعنده تقريبا 20 سنه من اللي يخدم في السيكتور اوتوموبيل. اليوم il est responsable de ce nouveau showroom. سلاح déjà مرحبا بك في اوتو برو. مرحبا بك. Merci de nous accueillir dans ce showroom. مرحبا يا صدري، مرحبا بالعباد الكل. Juste une petite présentation pour le showroom. Le showroom هذا توا سي en fait on l'a construit avec les standards نتاع Jaguar Land Rover. Ça fait quelques jours مليونين فيه دونك جديد. Pour résumer le showroom هذا دونك فيه 1050 متر كاري bâti معناتها il peut accueillir 16 voitures. D'accord. 8 Jaguar 8 Land Rover. هذا pour l'intérieur. عندنا une partie pour tout ce qui est démonstration. عندنا l'espace détente pour les clients au col, pour l'intérieur. Pour l'extérieur, on a bien sûr des parkings dédiés, que ce soit pour nos clients passagers ou pour les personnes qui vont ramener leur voiture pour tout ce qui est service ou la hajj. Donc on a 3 parkings, 2 pour les clients, 1 pour les démocars. D'accord.
نجم نقولوا سلاحة un showroom à la pointe de la technologie. Absolument. Donc, ils sont tous équipés de bornes électriques. D'accord. Les bornes électriques هذم كان الموديلات جاكوار لاند روفر ولا اي كرهبه تنجم تجي تشارجي كرهبه؟ Non, non, tout le monde. Il est ouvert à tout le monde. La preuve, c'est des parkings pour les clients. Donc, même pour un client passager, il peut venir charger sa voiture le temps qu'un des commerciaux il te l'a oublié. D'accord. Donc normalement, puisqu'il y a comme des bornes électriques, ça sous-entend qu'il y a le modèle électrique de Jaguar ou l'hybride rechargeable de Land Rover. On y pense, Inch'Allah. Que ce soit pour l'électrique ou pour l'hybride, on y pense. D'accord. Et ça sera d'ici quelques mois, normalement, on peut le quantifier. Merci beaucoup. Merci Islah. À très vite, cousin. Voilà, حلقتنا نتاع اليوم وفات ان شاء الله عجبتكم. انتم زاده كان تحبوا تحضروا معي على ان تورناج ولا ان تيست درايف سي ال اس ابعثوا لي ميساج على الباج صدري اسكندر انستغرام وحنا نتلاقاو الجمعه الجايه نفس الوقت نفس القناه. سلام. Ola Énergie. Prenons la route ensemble. Visitez dès aujourd'hui votre station Ola Énergie la plus proche. أورو ريبار قطع غيار لجميع أنواع السيارات، جودة وضمان وسوم مناسب.